ورحمة الله وبركاته. معكم عمر صدين، جاكم فيديو جديد، وهذا الفيديو عن تحليل الحلقة 77 من Skibidi Toilet-1. أدري أتكلم بسرعة بس متحمس لأن هذا أول مرة راح أكون أول شخص قاعد يسوي تحليل حلقة. okay، يلا بينا. ترى أنا شايف الحلقة، فراح تلاقون إني عارف الأشياء. what؟ لا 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 لا، ارجع ارجع، لا لا، ما اريد احرق، ما اريد احرق. okay، هذه بداية الحلقة، ان نشوف ماء ويطلع منها هذا، ما نعرف هذا الكاميرا ال large المتطور. ظهر بالحلقة قبلها 76. واحد واحد اثنين، شوف الكاميرا المسيطرة على العنكبوت. okay، بعدين يتحرك بعد ما قالوا اظل مكانك بعدين احتاجك. نص الصوت نصي ترجمة وكذا. هذه شوف دي طمئن المكان زين. اوه، العميل الكرسي، wait، اكو شي غريب. هذا العميل الكرسي، شباب، عندي نظرية ان هذا العميل الكرسي قاعد يحركه شخص، او مثلا شاف تلفاز، لانه ليش هذا؟ يمكن بوابة له، هذه بوابة هي كانت تنقل طول الوقت. شوف عربية و Skibidi هناك ميت، ويظهر واحدة محجبة. دقيقة بس اشغل. okay شباب، لا، مع الاسف ما لقيت ترجمة عربية. هذه واحدة عربية قاعد يقول wait، احنا مسالمين وكذا، عربية انا ملثمة بي وكذا. انت واضح انك تعرف الوضع. يقولون اذهبوا مكان، يقول لا، يمكن هيك وهيك نريد نساعدك. هنا يظهر اثنين استر يقولون خرب بيكم، قتلهم طبعا بكل سهولة، دمرهم. يجي يصطدم، يمنع الحظ، لكن مع الأسف مات، وهو على باله انه جمع لي استرو، إيه، ما يستوعب ان اساسا هذول ماتوا. بعدها يظهر Skibidi، اعتقد هذا Skibidi من ذولاك الشخصيات اللي تظهر ارواحهم، واضح انه مات بهذا المكان. ترى في نسبة Skibidi هو اساسا نفس Skibidi هذا اللي ظاهر. ايه، هذا تشوفون، ايه، هذا كأنه سيارة نيوم الليزر وهيج عندها بحث وهيجي. يا هو النت، مو وقتك، مو وقتك، مو وقتك يا النت. okay، شوف خطر يمكن تحضروا على Skibidi آسف، مختفي. هذا أساسا روح Skibidi ميت. وبعدها يظهر اللي ظهر بالتسريب ويتذكره، وانا اعتقد ان هذا استر من النوع المتوسط، او يعني استر من ذولاك مراحل كبيرة شوي، كذا على وشك انه يقتل، بس شوف يتدخل، دخل الاسطورة هذا المرحاض، قام على الحظ. ويظهر الثاني اللي احبه حيل، قام ضرب الثاني، ويظهر هذا، اعتقد انه صار giant حاليا اكبر من جيبان. هذا ينعل شرف عمره، يكسر راسه، ما ادري ليش عنده عادة يكسر الشخص، طلع يدمره سيف. يقول wait wait wait، يعني ما في انجليزي انا، والدقيقة نحن نتحالف، شنو ما جايين نأذيك. يقول هاي لا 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 تسوي هيج، نحن التحالف. وإذا لاحظتوا حيل متطورين، أعتقد تختمين أجزاء من آسترو ميتين تم تطويرها. okay، هم هيج، أحس هذا شكل مختلف، قاعد يقول لا لا تضربوا هيج، سوى لك آسف. حتى هنا انزل النظرات، يقول له لا وهيج وما ادري شنو، بعدين يستعدون، يشوفون استرو يهجمون عليهم. وهذا الاسترو لاحظ انه جدا قوي عكس الاسترو ماتوا بالبداية. استرو قوي يا شباب، عنده ميزات مجنونة تخليك تحس بالرعب من الاسترو. what، في ميزة بس اشوفكم اياها، مثل ما تشوفون دخل مرحلة ديجي هذول يا حبيبي، احس هذا عنده قوة تحمل ازيد من المركبة اللي هو راكبها. يعني الدي جي هناك واقف، يجي حاط مايكل جاكسون يقطع له راسه. هذا أكثر شيء غبي شفته بالسلسلة. تقدر تفنش وتقطع راسه. ليش؟ يصير هذا حرفيا صار عنكبوت. بسم الله، ويصرخ صرخة الجيمان ويهجم عليه يرمي جده. تخيلوا هذا المرحاض المائي هو مرحاض عادي، مرحاض عادي، علامة الإبهام والهيج أحسن. راح نتحد وهناك يرقص بس.